كنا نعرف القحة شقد مزعجة، بس إذا تشلب ويانا أكثر من شهرين معناها أكو مشكلة ضروري نعرفها. اكو 3 اسباب تعتبر الاكثر شيوعا تكون مسببة لهاي القحة. اولا استرجاع المرء اللي هو الجالي، هواية ناس تعاني من عنده صمام بنهاية المرء، هذا يصير بارتخاء، فالحامض من المعدة يصعد للمرء راح يصير التهاب وتظهر القحة. ثانيا جماعة الربو، يصير عنده تضيق بالقصبات وتظهر القحة. ثالثا من عندك جيوب، هنا راح تزداد افرازات المخاط وتنزل من الانف على البلعوم، وهنا راح تتهيج القحة. وطبعا اكو اسباب اخرى بعد للقحة نحكي عليها بوقتها، فلا تنسى تابعنا.